هلا هلا ابو حسين. تدري يقولوا لي لا تنام يا المتنبي. شلون؟ يقولوا لي لا تنام يا المتنبي كله يشوخر. اشوخر انا؟ المتنبي. ايوه. لا انت ما شاء الله نمت وياك البارح امورك طيبه خلاص صديق ابو حسين انت. هذول طال عمرك ينزل السقف. دريل. والله ينزل ما في طال عمرك الا السقف يتحرك. اي والله. يا ابو عبد الله يا اخي والله يتعطر ابو حسين. الله اشتغل العطر يا ابو حسين. تعطر حبيبي. بيض الله وجهك بيض الله وجهك. دقيقه ها دقيقه على دقيقه خلينا نشوفهم. ابو حسين ساعة مرة مشيتك في المثلث ايش رايك؟ اوجعت قلبي. والله ذكريات ها؟ أيوة. الحين ما يبي الا فندق 5 نجوم. لا هو يعني كان الامهات يحبوا هناك لانه في مطبخ كل شيء شقه كبيره تضمهم كامل مش غرفتين وكل شيء موجود. السوق تحتها. اي نعم بس الان تغير الوقت. اي صح. عرفت شلون تغير؟ صار جنب الحرم برضو حلو قريبه. ايه وصارت يعني يعني مكان نظيف ومرتب وكل شيء. ما ننقد على المثلث كان له وقت. الله ذكريات ما تنسى ابو حسين. كان له وقت يرن. انا اشهد والله يطي من الحسويه. اي والله. أيوة كأنه بس هم مسجلوه مثلث الحسويه كأنه خليه نحل. اي والله. يا ابو عبد الله ما شاء الله تبارك الله على الفندق هذا. احنا الحين مو في الدور الاخير يا ابو عبد الله. لا احنا في الاخير في العاشر. ما شاء الله. بس طبعا في خدمات فوق. ما شاء الله تبارك. غير المواقف غير المطاعم غير الميزاب. شوفوا كبره كيف. شوف كم دور ما شاء الله تبارك الله. ما شاء هو الله. الدور الواحد فندق. الدور الواحد فندقين. ابو عبد الله شو اخبار؟ طيب ساعدين. تعبت اليوم ها؟ اي والله مشينا. مات اليوم مشينا والله. بس بقول لك حاجه ما تلاحظ ابو عبد الله الان ذي الفندق اللي احنا ساكنين فيه الملاحظه لفتت نظري من اول ما دخلنا طالع في السقف ابي اشوف لمبه واحده ما في. شوفوا كيف ما شاء الله. ها ما لاحظت؟ مو عندك الا 3 لمبات. اباجوره واحده. واحده مكتبيه. شوفوا واحده اباجوره وهذه واحده 2 وهذه الثالثه واحنا ربعنا ما شاء الله تبارك الله. يحط له 40 مو اقل شيء 16 لمبه ما بين كبيره وصغيره توصل الى 60 لمبه. توصل ل 40 وبعدين يقعد يصيح يقول صرفيه كهرب وكل يوم خربانه لمبه وصيانه. شوفوا كيف الشغل. هذا الشغل اللي دائما نقول عليه خلوا كماتيكيت وقللوا الاناره. اشتغلوا شغل فندقي على قولهم والامور طيبه. ولا شو ابو عبد الله؟ 100 والله جد والله والابو يرتاح من الفاتوره يعني.